احنا في تونس اليوم المشكل نتاعنا هي ال situation financière، économique financière نتاع تونس. باش تنجم تحسنها؟ تنجم تحسنها بال croissance، النمو، بالاستثمار، l'investissement. ال croissance c'est une résultante نتاع l'investissement، investissement نتاع تونس والبرا من تونس. L'investissement هو الكل، c'est le moteur، c'est le grand moteur de croissance. اذا كان انا مشيت في قمة وين فما العيون الكل تبع في القمه هذيك ونقول حاجة كيما هكا، ممكن تقلق اكثر المناخ نتاعنا وتقلق اكثر الامكانيات نتاع الناس اللي قاعدة تجي واللي قاعدة موجودة هنا. ما قلتش غلط الكلام، عمري قلت غلط، خاطر il faut être de mauvaise foi باش الواحد يقول غلط. صحيح الكلام هذا، اما l'opportunité peut-être مش في. شو كان المطلوب من رئيس الجمهورية انه يعمله لجلب الاستثمار الى تونس؟ والله انا الحقيقة هو ال sommet هذا باش يعاون البلدان اللي عندهم des difficultés بعد ال pandémie نتاع كورونا. كورونا، و essayer de voir de se projeter في l'avenir باش ما تقعدش الحالة هذه اللي زادت على برشا بلدان، ما تقعدش على حالها وما تزيدش تصعب الامور على الحكومات والرؤساء.